فانا اشكركم وجزاكم الله الف خير. ان شاء الله راح نبقى عليكم وما قصرتوا. ان شاء الله ندعسهم دعس والله. الحاتم بالولايه كلها لو بس الكاتب. الحاتم كلها. الحاتم كلها لو بس الكاتب. الشيخ يسولف. سمعوني امامي عتاب بالمحافظات. احنا بالمحافظات ما لنا شغله به، الحاكم ذاك بالمحافظات ما كاتب الريال. بس اللي يتجاوز عليكم انتم تردونه، تعرفون شلون تردونه. سمعتوني؟ ظلت هنا اهل النصر، احنا عندنا قضية وهي النصر وهي الحاكمة للنصر. هذا شامل، بس خلنا اسولف عليكم. سولف سولف. وهاي الناس خلينا نكون واقعيين، وانتم كلكم وكلكم ولد مضايف ودواوين. بختكم ان شاء الله. مجال. الشيخ يسولف. صوتك صوتك. اهل رحمان لا تتصورون الشيخ العام يقول لابويا روح اقتل ذاك الشيخ العام. بالنسبة شيخ بن رشاب الريال ما يقدر يقول لهم روحوا قتلوا ابو لؤي، مستحيل يقول لهم. وبالنسبة حتى هذا الشيخ الحاتم عم يشوفوه هذا الشيء صح، ما متعاون ويانا وما اعطانا شيء نريده على قولته يقولوا ما يعرف شلون لها. بس كذلك الريال ما قابل همين يروحون يقتلون ابو لؤي. ناس جهله، ناس قاتلين على القانون، ناس مو محترمين، ناس شريط سووا على قولتك سووها. فاترجاكم، انا اريد احميكم من كل شيء. عتاب انتم اهلي، وعيدها وارجع انتم، انا اعزكم واحبكم، وانتم جناحي اللي اطير بيه، وانتم سمعتي. فانا اترجاكم التزام هذا الحكي وبدون اي تصرف شخصي، واللي يتصرف شخصي ترى يتحمل مسؤوليته. نفس الحالة شلون لمتكم هاي الحلوة اليوم واللي رفعت راس، بخلال انتم دقائق تلتمون، وذيك الساعة احنا نعرف شلون ناخذ حقنا. وجزاكم الله الف خير. بس شيخ ما نريدها طول، ما نريدها طول، ما نريدها طول، ما نريدها طول. المهلة انا انشرها لكم، انا انشرها واقول لكم تعالوا لي، خلوها يمي المهلة اريحكم والله. كفو والله. والله اذا كفو من ابو عادل. خليكم ولا علينا. جزاكم الله الف خير. ابو عادل، ابو عادل، ابو عادل، احنا اهل الصويره والله نفديك بدمنا. ابو عادل، اهل الصويره نفديك بدمنا والله، والله فدايين لك، والله بدمنا. ذكرتني جزاك وين ما تريد تودينا ودع. احنا اهل الصويره ابو عادل. اشكر اخواني عتاب من مختلف المحافظات اللي صدروا بيانات واللي وقفوا الناس واللي عزونا، وجزاهم الله الف خير. ولو هم بعيد اقول ما محشمين لان هذا اسمهم وعنوانهم، ومشكورين وجزاكم الله الف خير. ان شاء الله نلتقي عن قريب ان شاء الله. مشكور. مشكور.